لا ردي بقى، ما كانتش خناقه يعني. اتصل. انا عايزاك تفضل تتصل، انا كده كده اصلا مش هرد. طول بالك، طول، اهدى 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 كده اهوت. دي اخر مره، لو ما ردتش اوعى تعبرها. هو فاكرني ايه؟ فاكرني من غير كرامه هيبيع ويشتري فيا؟ لا. دي بقى اخر مره، لو ما ردتش انا خلاص مش هتصل ولا اعبرها تاني. الو. هو انا بكلمك مش بتردي ليه؟ سمعتش التليفون، خدش بالي. انت خارجه شويه في البلكونه. خارجه في البلكونه؟ اه. هو انت زعلانه مني؟ ازعل منك ليه؟ ولا فارق معايا. يعني انت متاكده انك انت مش فارق معاكي ومش زعلانه؟ مش فارق معايا. بقى انا تعمل معايا كده؟ انا بجد ما عملتش حاجه ومش فاهم في ايه اساسا. بص بص بص، اهي طريقتك دي بقى اللي انا ما بحبهاش. يا عم فكك مني، فكك مني بقى. بس انا مش عايز افكني منك، واكيد مش بكلمك عشان تقولي لي كده. بس انا مش عايزه اتكلم. بس انا عايز اتكلم. بس انا عايزه انام. انا ما بحبكيش تتخمدي وانت زعلانه مني. انا عارف ان هو كلام رومانسي وكل حاجه والله، بس انا يعني ما يرضينيش يعني انك انت تفضلي زعلانه مني. انت بقى فاكرني هصدق الكلمتين دول؟ انا اسف، ما كانش قصدي ان انا ازعلك. انا يمكن بس مضغوط شويه في الشغل والدنيا مش احسن حاجه معايا، وبرغم حتى كمان ان احنا بنتخانق كتير الفتره الاخيره ديت، الا انك انت اكتر حد انا بحبه في حياتي وما بحبش ازعلك. بس ده ما يمنعش يعني انك انت برضو نكديه. دي ايه الرومانسيه دي كلها؟ يعني هو بنتعلم، على الله يعجب. بس يعجب؟ ده يعجب ونص كمان. صوتك لما بنتصالح بيبقى في حاجه غريبه كده، مش عارف ايه هي. دي حاجه حلوه دي ولا حاجه وحشه؟ لا دي عسل خالص. ما كفايه تلزيق بقى. تصدق ان انا غلطان ان انا صالحتك اساسا، وغوري في داهيه بقى ومن غير سلام. سلام. طب استنى افهم. رد يا جبان. اتصل كده كده اصلا مش هرد. انا بجد مش عارف فيه. والله العظيم مش عارف اقول الجمله. استنى استنى استنى. لا ما اديني لحظات. اكشن. لا مش. على فكره بتوتر لما بصور مع فوزو، واحد ربنا. انا ما بحبش انيمك وانت انيمك ايه؟ هيبيع ويشتري فيا؟ لا. استنى، ممكن ما اقول لها ممكن انا ما بحبكيش اخليكي تتخمدي وانت زعلانه. انا عارف ان هو كلام رومانسي، بس انا استنى اجربها، اخدها بشوت. استنى. نسيت. بص انا عارف ان هو كلام رومانسي. يعني انت مش قاعد مكاني، انت مش حاسس باللي انا فيه. استنى وبعد كده هكملها. استنى والله شكلها هتبقى جامده. استنى. يلا بينا. بص هنا كده، هنا كده، اي تحت بقى. عسل قوي هو ده. هو انا عند دكتور عيون يا فوزو؟ ثانية بنهوش بعض ليه؟ ايه ده؟ اكشن. يا جماعه انا اتوترت. اوعى تعملها معايا. ده تليفونك انت يا ولا بلاش. يلا بينا زي ما احنا. اكشن. يعني انت لما قلت ده انا افتكرت يعني. معلش بجمع بس. طب ايه، هلف معاك ولا ايه؟ حاساني ما ينفعش ارتبط.